اهلا بيكم. فيديو النهارده ان شاء الله هنتكلم على حاجه مهمه جدا جدا، وهي ازاي استخدم التشانلز اللي على الفوتوشوب في اني اعمل فصل الوان خاص بطباعه السلك سكرين او طباعه المنسوجات او طباعه السبوت كلر. طبعا كلنا بنهتم بنوع الطباعه دوت لانه سهل وبسيط وكمان موفر جدا في عمليات الانتاج. خليكم معايا وان شاء الله هنحاول نقول ازاي استخدم الفوتوشوب بعمل فصل الوان لتصميم. بس لو سمحتوا قبل ما نبدا في المعلومات بتاعتنا يا ريت حاول تشترك في القناه وتفعل زر الجرس واعمل لايك وشير لكل اصحابك، ويلا بينا عشان نشوف المعلومات اللي احنا بنتكلم عنها هتكون ايه. اهلا بيكم مره تانية، وتعالوا نتكلم على ان عندي اكتر من خيار او اكتر من طريقه عشان اقدر اعمل فصل الوان للتصميمات اللي احنا مقبلين على طباعتها باسلوب الطباعه بالسلك سكرين او السبوت كلر. فشوفوا معانا نفس العنصر قبل كده احنا كنا في فيديو سابق حاولنا نطبعه او نفصل الوانه بس على الالستريتور. خليني المره دي اوري حضراتكم طريقه على الفوتوشوب. احنا قلنا ان ممكن استخدم اي برنامج في عمليات الفصل، وكل برنامج وليه خياراته وليه ادواته اللي ممكن استعملها في عمليات فصل الالوان في مجال السلك سكرين في تخصص طباعه المنسوجات والصباغه والتجهيز. فخلينا نشوف كده مع بعض. هو نفس العنصر او التصميم الدبدوب اللي احنا اشتغلنا عليه ده قبل كده في فيديو سابق. هحاول المره دي اوري حضراتكم طريقه سهله وبسيطه جدا نقدر من خلالها نفصل الوانه. فخلينا نشوف الطريقه دي هتعتمد على ايه. في الفيديو سابق انا قلت لحضراتكم ان انا ممكن اعمل كلر ريدكشن للتصميم بتاعي من خلال اني اخش على ايمج واختار مود، ومن مود اخد الاندكسد كلر. لما اخد الاندكسد كلر انا عندي عدد الالوان هنا ادي 1 2 3 ادي 4 الوان، والابيض مثلا 5، فممكن اكتب هنا رقم مثلا زي 6 او 5. المهم ان انا بقلل طبعا الرقم عشان ما يبقاش عندي كم كبير جدا من الالوان اللي هم 256 لون في كل شانل او قناه من القنوات اللونيه اللي موجوده عندنا. فهقلل العدد دوت، هنفرض مثلا ان هو 6 الوان وهقول له اوكي. انا كده قللت الالوان زي ما حضراتكم شايفين، فاصبح شانلز عندي ما فيهاش ار جي بي ولكن بقت اندكسد كلر. طيب انا هعتمد على ايه في شغلي او في فصلي للالوان؟ انا هعتمد هنا على التشانلز اللي موجوده عندي، وهحاول ارسم كل لون من الوان السبوت كلر اللي موجوده عندي في تشانل خاصه جديده ملهاش اي علاقه بالتشانل اللي كانت موجوده في الار جي بي او حتى في السي ام واي كي او في اي نظام لوني تاني. فكل اللي احنا هنعمله ان انا ببساطه هخش على سيلكت واروح على كلر رينج، ومن كلر رينج هختار وليكن مثلا الاوتلاين زي ما احنا شايفين. طبعا بتحكم هنا من الفيوزنس ان انا اخلي السلكشن بتاعي يكون دقيق اكتر، وخلينا نعمل اوكي. لما عملت اوكي انا عملت سيلكت على الاوتلاين. فكل اللي انا محتاجه ان هروح هنا على البانل الخاصه بالتشانلز، وهلاقي عندي ايكون هنا بتقول لي ان انا ممكن من السلكشن دوت ابتدي اكريت تشانل جديده. فخلينا ندوس عليها. اتكريتت عندي التشانل الجديده. ابتدي اعمل دي سيلكت من خلال الضغط على كنترول مع دي، وبعد كده اروح على التشانل الجديده اللي انت عملتها. هتجد ان اللي متسود هنا هو العكس او النيجاتيف بتاع التصميم او بتاع الاوتلاين. فكل اللي انت محتاجه عشان تخلي اللي يبقى باللون الاسود هو الخط اللي انت حددته انك تدوس على كنترول اي وانت واقف على نفس التشانل. هتجد ان التشانل اللي اتحولت هنا بقى خلاص اللي باين عندك خط اللي انت كنت محدده او التحديد اللي انت كنت عامله السابق. فانا دلوقتي محتاج ان اعمل ايه؟ ركز معايا في الحته دي كويس جدا عشان نفهم التشانل دي بتاعت ايه وهو انه لون وايه فايدتها، وبعد كده ما تلخبطش فيهم. فممكن انا اضغط هنا دبل كليك. لما اضغط دبل كليك اسمي التشانل دي مثلا وليكن بلاك، وبعد ما اسمي التشانل ببلاك احولها لسبوت كلر واختار من هنا اللون اللي انا عايزه وليكن مثلا اللون الاسود، وبعد كده اقدر اكتب هنا 100% عشان يبقى مفيش اي شفافية فيه. وتعالى نعمل اوكي. دلوقتي تحول اسمها للبلاك، وزي ما قلنا لو ضغطنا دبل كليك فاصبحت خصائصها زي ما احنا شايفين كده. دي كده اول تشانل مع اول لون. هرجع تاني اكتب التشانل الخاصة بالاندكس، وبعد كده احاول اكريت منها اللون اللي بعده. فهقف عليها واروح تاني من قائمة سيلكت اختار كلر رينج، وبعد كده ابتدي اخد وليكن مثلا اللون ده. وزي ما قلنا الفيوزنس انت حاول تتعامل معاها عشان تقدر تظبط السلكت بتاعك، واعمل اوكي. انا دلوقتي حددت الشغل بتاعي او المساحة بتاعتي زي ما احنا شايفين. فكل اللي انا هعمله برضو اني هروح هنا تاني على التشانلز بانل واضغط على الايكون اللي هي سيف سيلكشن از تشانل. بعد ما نضغط عليها محتاج ان انا اشيل السيلكشن كنترول دي. ارجع تاني على التشانل وانت واقف عليها دوس كنترول اي عشان تعمل انفيرس للتشانل دي.
فاصبح عندي الشكل زي ما احنا شايفين كده. طبعا لو لقيت عندك اي عيوب موجوده هنا او اي مساحات مش موجوده في اللون دوت او في التشانل دي، فانت ممكن طبعا بالاستيكه تمسحها او تبقى تعدل في السلكشن قبل ما تكريت التشانل نفسها. انا طبعا بحاول اوري حضراتكم الفكره، ولكن اللي بيشتغل اكيد هو هيبقى مركز اكتر في شغله ويشوف كل جزء بدقة شديدة ويتابع اذا كان في اي اخطاء او اي مساحات اخدت معانا لون بالغلط يقدر يعالجها. هضغط دبل كليك تاني على التشانل، وزي ما قلنا انا هسميها المرة دي مثلا وليكن بلو مثلا، بلو او لايت مثلا، لايت بلو. سميها اي اسم زي ما انت عايز. حولها لسبوت كولر، اضغط هنا وبعدين نروح اختار مثلا اللون بتاعك اللي انت عايزه، وليكن مثلا انا هعملها باللون ده كده، وبعدين هقول له اوكي. وبعد كده هخلي السوليديتي اللي موجودة عندي 100% واقول له اوكي. كده المفروض انها تحولت بايه، باللون السوليديتي اللي احنا بنتكلم عليه اللي هو اللون اللايت بلو. خلصت تاني لون، محتاج تاني ان اعيد نفس اللي احنا عملناه. هرجع مره تانية على الاندكس، وبعدين المره دي اخش على سيلكت ومنها اختار كلر رينج، او تقدر تعمل الكلام ده باي اداه من ادوات التحديد اللي موجوده عندك. لو حبيت تشتغل مثلا بالماجيك واند مفيش ما يمنع، اشتغل باي اداه. عايز تمشي انت على اللون امشي، مفيش اي مشكله في اللي احنا بنتكلم عليه ده، ليك مطلق الحريه. استخدم كل الادوات اللي انت تعرفها في الفوتوشوب. هنعمل سيلكت على اللون دوت وبعدين هقول له اوكي. وبعد ما اعمل هعمل برضو هنا سيف سيلكشن از تشانل، وبعدين هعمل دي سيلكت. اتاكد ان انت بتعمل دي سيلكت وارجع اقف هنا وبعدين قول له كنترول اي. هو كده اتعكس زي ما احنا شايفين. الخطوه اللي بعد كده دبل كليك عليه واسمي اللون دوت مثلا اورنج، اي اسم انت عايزه او انت بتسمي اللون بتاعك حسب كارتيله الالوان اللي عندك، مفيش اي مشكله. واغير اللون دوت للاورنج اللي احنا بنتكلم عليه وليكن مثلا ده، واخلي السوليديتي بتاعتي 100% وادوس انتر. انا كده حولت دوت وظبطت. فاضل عندي ايه في الالوان بتاعه التصميم؟ لما نرجع كده تاني، انا خدت اللون ده وخدت الازرق وخدت الاوتلاين، ففاضل لي القطعه اللي هي موجوده هنا دي. برضه سيلكت كلر رينج، كليك على اللون. هلاحظ برضه ان عندي مشكله هنا في بعض الالوان، فجرب انت بالفيوزنس كده، شوف انت ممكن توصل لحد فين. انا دي النتيجه اللي طالعه معايا، فممكن اعمل اوكي. وممكن بكل بساطه قبل ما اعمل الكرياته بتاعت التشانل، هات مثلا اللاسو تول وابتدي خليها بتمسح او بتلغي او تعمل سبتراكت. بعدين ابتدي امشي هنا كده، بحيث ان انت لو في اي حاجات جايه معاك بزياده بالخطا، في اي اجزاء جايه معاك بالخطا هنا زياده، تقدر قدر الامكان انك تشيلها. او حتى لو ما شلتهاش دلوقتي زي ما قلنا لما نعمل التشانل نقدر كمان نعدل عليها. فانا واقف هنا كده. كل الحكايه وانا اعمل السلكشن هدوس على نفس الاداه، بعدين هعمل كنترول دي عشان الغي السلكشن، او اعمل دي سيلكت وانا واقف هنا هعمل كنترول اي. انا عملت كده الشغل بتاعي. هنجد ان هنا عندي برضو بعض المشاكل. ممكن استخدم زي ما قلت لحضراتكم، نشوف مثلا الاستيكه اهي. الاستيكه طبعا بتعمل بالاسود عشان بتعمل لون الباك جراوند. غير وابتدي طبعا كبر الاستيكه بتاعتك اهي، وابتدي شيل كل الزيادات اللي كانت موجوده عندك هنا دي عشان ميبقاش فيه اي مشكله في الفيلم بتاعك. دي طبعا مشكله سيلكشن، واحنا قلنا قبل كده ان مفيش اي سيلكت بيبقى بيرفكت من اول مره، ولازم انك تدخل وتبتدي تعدل على السلكشن بتاعك لحد ما يظبط معاك الشغل بالشكل اللي انت حابه. لو كنت انت ظبطت الشغل بتاعك كده، اضغط دبل كليك عليها وبعدين ابتدي حول دوت مثلا لبراون مثلا، حول اسمها لبراون وخليه يبقى سبوت كولر، واضغط هنا واختار اللون اللي انت حابب تشتغل بيه وليكن ده. وبعدين السوليديتي بتاعتي خليها 100 ودوس انتر. احنا كده عملنا ايه؟ عملنا لكل لون تشانل مختلفة. طبعا حد هيقول لي هو انت بتعمل الافلام من غير كروسات؟ اقول لحضرتك حط الكروسات بقى في نفس المكان. يعني اعمل سيلكت واعمل عليه كروس، او جيب الكروس الجاهز عندك وحطه في نفس المكان على كل شانل من الشانلز اللي موجوده هنا دي باللون الاسود، وخلاص مش هيحصل اي مشكله وانت بترسم، عشان انت بترسم هنا كأنك بترسم في ماسك تقريبا. فهنرجع تاني نبتدي نظهر بقى اللي احنا عملناه. هنجد ان احنا تقريبا رسمنا الشكل كله زي ما احنا شايفين. انا في الحاله دي لو خدت حتى الاندكس كلر ده او الاندكس اللي هنا ده ورميته، خلاص الشكل اللي عندي بالكامل موجود اهوت من خلال الشانلز اللي موجوده هنا دي. طيب الخطوه اللي بعد كده، انا عملت الافلام وفاصلهم، لكن زي ما قلت لكم لازم بس اراجع دقه الافلام دي ودقه التلامس بتاعهم او التقارب بتاعت الالوان نفسها، عشان ممكن مثلا اكبر كده الاقي في بعض المساحات البيضاء، وده معناه ان كان المفروض اللون ده ينزل شويه تحت الاوت لاين بتاعنا عشان ما يبقاش فيه اي النقط البيضاء اللي هي هتنور معانا دي في التصوير بعد كده وتعمل مشكله في الطباعه. فلازم احنا طبعا نعالج الامور دي. حد برضه يقول لي اعالجهم ازاي عشان برضه ما نبقاش عدينا اي حاجه واحنا بنتكلم. روح على الشانل اللي فيها المشكله. يعني لو قلنا مثلا ان الشانل اللي فيها المشكله هي دي، انا بصغر كده وانا واقف على الشانل دي،
وممكن لما استخدم اللون اللي هو الاسود في الخلفيه وابتدي اعمل كده زي ما احنا شايفين هو كده بدا يضيف. لكن انت بس محتاج انك تخلي الترتيب ده يختلف عشان يبان الشكل معاك مظبوط. انا مش مشكله عندي الترتيب دلوقتي، وانا بس عايز ادخل اللون زي ما قلنا هنا كده في المساحات اللي هي باينه بالابيض اهي. فهبتدي ارسمها تاني كده وانا ماشي لحد ما اعالج كل المشكله. لو احنا قفلنا دول هنلاحظ ان الخط هنا بدا يبقى فيه بس مشكله بسيطه، وهنا برضه في بعض الحاجات كان المفروض تتمسح. فده كله زي ما قلت لكم ده ناتج عن السلكشن، لكن احنا محتاجين بس نحدد المساحات بتاعتنا باي اداه من ادوات السلكشن المتاحه عندنا كلها، بحيث ان احنا نطلع الشغل بتاعنا ادق ما يمكن. الخطوه اللي بعد كده او اللي احنا عايزين نعرفه بعد كده هو انا ازاي اخرج دول. احنا كنا هناك في الاستريتور بنعمل برنت وبي دي اف، وبعد كده بيعمل لي السيبريشن هو ويطلع لي الافلام زي ما احنا شفنا اكتر من مره، او كنا بنستخدم الارت بوردز واحنا كده كده حاطين في كل ارت بورد منهم لون من الالوان، وبعد كده بخرج الارت بوردز. لكن انا هنا محتاج ان انا اخرج التشانل. فعشان اخرج التشانل دي لو ضغطنا في الجنب هنا هلاقي المفروض عندي هنا في سبليت تشانلز. فلو ضغطت على فيلت الشانلز زي ما احنا شايفين هتلاقيه بسرعه جدا طلع لك كميه من الملفات زي ما احنا شايفين كده. كميه الملفات دي كل ملف منهم فيه اللون اللي احنا بنتكلم عليه، وطبعا اسم اللون مؤكد المفروض ان هو يكون موجود هنا. عندي هنا ريكفر براون، وعندي هنا ريكفر لايت بلو زي ما احنا شايفين اهي، وعندي هنا الريكفر اورنج، وعندي هنا ريكفر بلاك. يبقى فعلا مع كل فايل موجود عندي اسمه. كل اللي انا محتاجه دلوقتي ان وانا واقف على الفايل ده اروح على فايل واعمل سيف از واحفظه في مكان معين، اكون انشأت على الهارد ديسك فولدر هو اللي هيحتوي على الملفات بتاعتنا دي او الافلام بتاعتنا دي. وبكل بساطة انا كده قدرت اني اخرج الافلام اللي تصلح للسيرك سكرين زي ما احنا عارفين. وطبعا طريقة غاية في السهولة زي ما احنا شفنا، سهلة جدا مفيش فيها اي مشكلة. وعلى الفوتوشوب اذا كنتش بتتعامل مع الالستريتور وحابب ان انت تتعامل مع الفوتوشوب، لكن برضو الاساس احب اؤكد مرة تانية على ان لازم الشغل بتاعك يكون مرسوم على الكمبيوتر. ما تاخدش صورة وخلاص ويكون الريزولوشن بتاعها ضعيف، او يكون الجودة بتاعتها ضعيفة، او يكون التأثيرات اللي فيها مش واضحة وتبتدي تتعامل معاها، فربما تكون النتيجة بتاعتك مش مظبوطة. دايما في عمليات فصل الألوان احنا بنأكد على ان خطوة أولى انك تعيد رسم التصميم بكل دقة ووضوح، عشان لما تيجي تشتغل بعد كده في إخراج الأفلام تطلع النتائج بتاعتك دقيقة وما فيهاش أي مشكلة وما تسبب لكش أي مشاكل في المنتج النهائي. فكرة تانية وطريقة تانية تكون برضو كانت سهلة عليكم، تكون الفكرة كانت واضحة، لكن هرجع برضو مرة تانية وأقول لحضراتكم يا ريت اللي عنده أي سؤال يطرحه ويكتبه في التعليقات. لو حد عنده اي مشكله بتقابله وهو بيطبق المعلومات اللي احنا بنتكلم عليها يا ريت اسال، ونحاول نشوف المشكله فين عشان كلنا نستفيد ونوصل لحل ونوصل لطريقه لكل المشاكل اللي بتقابلنا. في نهايه الفيديو اتمنى تكون المعلومات اللي احنا قلناها كانت سهله وبسيطه، وبقيت دلوقتي عندك قدره انك تعمل فصل الوان لتصميم طباعه المنسوجات او تصميم السلك سكرين اللي احنا ممكن نستخدمه في العديد من المطبوعات. لو عندك اي سؤال او اي استفسار بخصوص اللي احنا قلناه من معلومات يا ريت ارجوك انزل اكتب لي في التعليقات، وان شاء الله هحاول ارد عليك في اقرب فرصه. ولو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك وتشير لاصحابك، ولو كنت نسيت تشترك في القناه ارجوك اشترك في القناه وفعل زر الجرس. وان شاء الله انتظروني في فيديوهات تانية كتير جدا تهم كل المتخصصين في المجال بتاعنا. اخيرا وليس اخيرا اترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.